السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، في صحة جيدة وفي احسن الاحوال. المتتبعين العزاز ديالي، اليوم جبت لكم عرض لواحد الشقة جميلة وتحت الطلب ديالكم. الصراحة شقه جد ممتازة وبثمن جد مناسب، يعني الثمن ديالها مشجع. الشقة هذه اللي بغاها مرحبا. قبل ما نبدا في التفاصيل ديالها، راه غادي نذكر معكم جميع التفاصيل ديال هذه الشقة هذه، فالله يجازيكم بخير خليكم مع la vidéo من الاول حتى الاخر باش تعرفوا المعلومات بخصوص هاد الشقه، جميع المعلومات، ثمن، ال métrage والموقع فين جات البارتما بالضبط. قبل ما نبدا كنبغي نشكركم على الدعم ديالكم، على التفاعل ديالكم وعلى الكلام الطيب اللي كتقولوا دائما في حقي. صراحة كتفرحوني والله العظيم، وكنتمنى دائما نكون عند حسن الظن ديالكم ونكون خفيفة على قلوبكم. كنبغي نشكر المتتبعين ديالي من جميع انحاء العالم اكيد، والمتتبعين العزاز ديالي من داخل الوطن اللي دائما كيشجعوني، كيساندوني وكيدعموني. شكرا لكم ومرحبا بالناس اللي دخلوا جداد القناة على بركة الله. بالنسبة لهاد الشقة هذه، راه شقه جد ممتازة بثمن جد مناسب. الشقة كتواجد في الدار البيضاء، حي الهدى، جات في موقع جد ممتاز، جميع المرافق متوفرين، كلشي كاين حداك، جميع المواصلات متوفرين. بالنسبة للمدارس راه متوفرين المدارس، المسجد، الحمام، جميع المرافق الضرورية متوفرين وجميع المواصلات متوفرين، كلشي كاين حداك. على l'entrée ديال البارتما ديالنا تلقاو صالون تبارك الله كبير، en face معاه كاين séjour فيها جوج البيوت، صالون، la cuisine، الحمام تبارك الله راه كبير. بالنسبة للبارتما شوكيه عندها جوج واجهات وكاين عندها الجريده. راه غادي نشارك معكم واحد l'espace طويل، يعني السيدة ما تطلعش للسطح، فكاين السطح، اللي بغى يطلع السطح راه كاين سطح. هي هاد المسالة هادي ديال انها مصايبه الجريدة ديالها، تتنشر في الجريدة الحويجات، يعني كتستعملها النشير. كما كتشوفوا معايا شقه جد ممتازه، الثمن ديالها جد مشجع الصراحه. بالنسبة للثمن، صاحب الشقة نقص 3 المليون، كيطلب فيها 30 مليون، فاللي بغى يجي يشوفها مرحبا، ما عليكم الا تواصلوا معنا عبر الرقم اللي غادي نخلي لكم اسفل الفيديو. فالظروف الانتقال، السيد نقص في الثمن باش يبيع في اقرب وقت. كما كتشوفوا معايا هذه الغرفة الثانية فيها جوج البيوت وصالون تبارك الله، الصالون راه كبير، la cuisine تبارك الله كبيره، الحمام اعزكم الله. بالنسبة للبارتما كتواجد في سيدي مومن، حي الهدى. الناس اللي ما عارفينش حي الهدى، المهم كتواجد في الدار البيضاء، حي الهدى، سيدي مومن، جات في موقع جد ممتاز، جميع المرافق متوفرين وجميع المواصلات متوفرين، كلشي كاين حداك. بالنسبة للمدارس راه متوفرين المدارس. بالنسبة للبارتما راه مشمسه، عندها جوج واجهات، شمسه على طول النهار، والبارتما راه تتواجد في السفلي. الناس اللي تيسولوا على بارتمات في rez-de-chaussée، هاد الشقة هذه راه سفليه جد ممتازة الصراحه، وجيو ان شاء الله شوفوها وراكم غادي تحكموا عليها بنفوسكم. شقه جد ممتازة الصراحه. هذه غرفة النوم، غرفة النوم ما شاء الله كبيرة. فالله يسر الجميع يا رب، والله يسهل على الجميع. بالنسبة لل métrage فيها 56 متر. وبالنسبة للثمن، صاحب الشقة نقص 3 المليون، يعني دابا تيطلب فيها 30 مليون، فاللي بغى يجي يشوفها مرحبا. شقه جد ممتازة وتتواجد في الدار البيضاء. وغادي نعاود معكم المعلومات بخصوص هاد الشقة هذه بالنسبة للناس اللي دخلوا جداد يعرفوا التفاصيل ديالها. بالنسبة لهاد الشقة هذه تتواجد في الدار البيضاء، حي الهدى، سيدي مومن، جات في موقع جد ممتاز، جميع المرافق متوفرين، المدارس، المسجد، الحمام، جميع المرافق الضرورية متوفرين. وبالنسبة للمواصلات راه جميع المواصلات متوفرين، كلشي كاين حداك. بارتما جد ممتازة كتواجد في السفلي، فيها صالون. جوج البيوت، la cuisine، الحمام، وكاين عندك واحد l'espace يعني على الدار، شاد على الدار كامله. السيدة تستعملوا للنشير، راه كاين السطح، اللي بغى يطلع للسطح راه كاين السطح. بالنسبة لل métrage فيها 57 متر. نتمنى يا رب دائما نكون عند حسن الظن ديالكم ونكون كنفيدكم ولو بشي حاجة بسيطه. وحتى نتوما الا عجبكم المحتوى وبان لكم كيستحق التشجيعات ديالكم، فما تبخلوش عليا بالجيمات وال partage القناة مع العائلة والاهل والاحباب والاصدقاء ديالكم باش تعم الفائده. والى عجبكم المحتوى الله يجازيكم بخير، ما تنساوش تبارطاجيو la vidéo مع الاهل والاحباب والاصدقاء ديالكم باش تعم الفائدة وتشجعوني حتى انا نزيد نحط اكثر ونزيد نجيب لكم الجديد. وراه دائما كاين الجديد ودائما كاين بارطمات في متناول الجميع، غادي نشاركهم معكم ان شاء الله. بالنسبة للناس اللي كيتواصلوا معايا في الواتساب وما جاوبتهمش، الله يجازيكم بخير، عاودوا تواصلوا معايا باش يطلعوا ليا الارقام ديالكم. راكم عارفين يعني كيكون الضغط على الواتساب، داكشي علاش ما كنقدرش نجاوب الناس كاملين. واللي ما جاوبتوش يعيط لينا في نفس الرقم appel عادي، راه غادي نجاوبكم ان شاء الله. الناس اللي حاطين عندي البارتمات ديالكم راه كاملين ان شاء الله غادي نشاركهم مع المتشبعين العزاز ديالي، والله يسر للجميع يا رب، والله يسهل على الجميع. بالنسبة للبارتمات اللي تباعوا، البارتمان اللي تتواجد في اقامه نور سيتي، troisième étage، premier étage و deuxième étage تباعوا. البارتمات اللي تتواجدوا في اناسي راه كاين البارتمات اللي تباعوا، كاين البارتمات اللي مازال. بالنسبة للشقه اللي تتواجد في الازهر مدينتي راه مازال متوفرة، اللي بغاها مرحبا. premier étage، بارتما جميله، 64 متر، والثمن الصراحة جد مناسب، 38 قابله للتفاوض. اللي بغى يجي يشوفها مرحبا. بالنسبة للشقه اللي كتواجد في الازهر deuxième étage تباعت. وبالنسبة للناس اللي كيسولوا على البرنوسي القدس، راه كاين عندنا بارتمات في البرنوسي القدس. بالنسبة لل troisième étage تباعت، مازال كاين عندنا premier étage وكاين عندنا deuxième étage. البارتمات اللي تيتواجدوا عندنا في سيدي مومن، راه كاين عندنا بارتمات في الديور 100 متر، كاين عندنا premier étage وكاين عندنا deuxième étage. كاين عندنا بارتمات في حي البركه. راه ما غاديش نقدر نذكر معكم البارتمات كاملين. اي واحد بغى شي بارتما مرحبا، ما عليكم الا تواصلوا معايا ان شاء الله، وراه غادي نرسل لكم البارتمات اللي بغيتو. الناس اللي بغينا يحطوا عندنا العقار ديالهم مرحبا والف مرحبا، ما عليكم الا تواصلوا معنا عبر الرقم اللي غادي نخلي لكم اسفل الفيديو. كما كتشوفوا معايا هذه هي الجريدة اللي قلت لكم، يعني واحد l'espace على طول ديال البارتما. كما كتشوفوا معايا يعني السيدة راه تنشر الحويجات ديالها. فهاد البارتما هذه السفليه شوكيه، عندها جوج واجهات، يعني الشميسه راه على طول النهار. كان هذا هو la vidéo ديال اليوم، كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم، والى عجبكم المحتوى ما تنسونيش من الجيمات، ال partage القناة مع العائلة والاهل والاحباب والاصدقاء ديالكم.